نحن هنا الآن عند مسجد قباء، بقعة مباركة مدح الله أهلها، وهناك تشابه جميل بين المسجد النبوي ومسجد قباء. هذا التشابه يكمن في أمرين. الأمر الأول أن المسجد النبوي بني في مربد، والمربد هو مكان تجفيف التمر، ومسجد قباء بني مكان مربد، كان لكلثوم بن الهدم سيد هذه المنطقة، وهنا كانت داره. التشابه الآخر بين المسجد النبوي ومسجد قباء أن النبي صلى الله عليه وسلم بنى المسجد النبوي بيديه، وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم بنى مسجد قباء بيده. فقد جاء في الرواية التاريخية أنه صلى الله عليه وسلم وضع أول حجر، ثم قال يا أبا بكر ضع حجر، ثم قال يا عمر ضع حجر، ثم توالى المسلمون يبنون هذا المسجد المبارك الذي أسس على التقوى من أول يوم.